مصحف إيوب معرف عسران سلستن እግዚአብሔር ኣብ ዝረሓቆ ክፍኣት ይስልጥን ድሕሪ እዚ ኢዮብ ከምዚ ኢሉ መለሰ ሎሚ እውን ቁዝማይ መሪር እዩ እህታይ ዳ ይምረር እምበር ኢድ ኣምላኽ ከቢዳትንላ ንኣምላኽ ኣበይ ከም ዝረኽቦ እንተ ዝፈልጥ እሞ ናብ ዝፋኑ ንምብጻሕ እንተ ዝኽእልሲ መን መሃበኒ ኣብ ቅድሚኡ ነገረይ መፍሰስኩ مرتعو يا قريبة مموقتكو ناتزم اللي سليك آلات مفلتكو انتاي كم زبلن خا مستوعالكو نيره أملاخ دو بتعب حيلو خبا سنيو اي فالن كزاربو خلخو ستند أمبلني شعو قنوع سلازخونكو متماقوتكو نيره نسو خا نحوارو مبين اللي نيرو إنه هنا أملاخ أم مبرق دلي سأنكوه أم عرب دليون أي رخبكوه عب سمين كسرح كله أي راخوون عب دبوب مستمل سخاء أي راخوون نسو قنا بيني تمقد خمز خيد يفلتيو يفتنني خم ورق طري كوين أخوات سئيه بات نسو زر أين مقد خيد كام مقدون أيل قسكون كاب تأزازاتو أي زنبلكون كاب مزقبي أبليت أن تأزازاتو حلخوه نسو حساباتو أي لوتنيو كك أومو زخئل كأي البون زدليو زبلخ أي قبر نتزمد دبلي كفتسمو أيو بزوح كم ززع مسألة مدب كأمس أولو سلازخ أي أبقد مقاسو زشبر زلخو نازو كله إن حسبكو دما اسم بدالخو أملاخ نلبي أجاجيوو اتو كله زخئل دعان اللبي يشبرن اللومبر اتنقاس أي زقاردن نزلو قبز بلد سلماتن تقان أي مقاردن النيرو